السلام عليكم شباب، كيف حالكم؟ إن شاء الله بخير. اليوم رجعنا لكم مقطع جديد. أولا حاب أشكركم، وصلنا 180 مشترك، إن شاء الله بأقرب وقت نوصل 500. طبعا هدفنا الأساسي 500. أنا بدي أسوي مسابقة ال Royal Pass على 500 مشترك. هذا المقطع إذا صار عليه دعم راح أحاول أربح قدر المستطاع، 2 3 4 إن شاء الله نربح من التعليقات. ما بعرف، يعني أريد آرائكم، ما أعرف بدكم نسوي سحب من التعليقات ولا نعمل بث مباشر. نعمل بث مباشر ونعمل رومات ونربح على شدات. طبعا شحنا اليوم 4000 شدة. شباب بهذاك المقطع سألوني كتير انه احاول اكمل اوصلها على 600 اخذ اللبسة، فاليوم ان شاء الله جايبين هاي اللبسة ونقول يا رب. نبلش. حلو حلو، كم نقطة؟ 260. كمل. طبعا ما اجانا شي كالعادة. وهاي جتنا اللبسة. روح. حلو، 1000 عملة. ولا اجاني شغلة. حلو حلو. بدنا 100 عملة ناخذ اليوم بي، 100 عملة ناخذ اليوم بي يا شباب. باقي لنا 70. حلو. نجي نشتري، يا ترى نشتري material؟ كم material عندنا؟ 5. نقدر نطور لهم فوق لمستوى 6. نشوف ما عندنا. يلا نكمل، بلكي يطلع لنا شي من هون. ان شاء الله يطلع لنا، نحاول نجيب اليوم بي. تتوقعون بهالسحبتين نجيب ال 500 عملة؟ ما توقعت شي. نجرب، لا ضرر في المحاولة. 30 عملة. ل 15. راح نجيب اليوم بيه. اليوم راح تجي، راح تجي. يا حبيبي لسه بدنا. ما تدوخني، يلا. باقي لنا اثنين. هيك تكون وصلنا. أوه. نعم، يا ترى ناخذ هاي اللبسة؟ والله محتار. يلا شباب، بدنا ناخذ آراءكم، يا ناخذ ال UMP يا ناخذ اللبسة هاي. طبعا انا عندي UMP ثلجية، خليني افرجيكم اياها. وين المختبر؟ انا عندي هذا ال UMP، فاعطونا آراءكم. اذا قلتوا لي ال UMP نجيب ال UMP، يا ال UMP يا اللبسة. وبس يا شباب، هون بنكون وصلنا لنهاية المقطع. مثل ما قلنا لكم، رح نعمل على ال Royal Pass مسابقات إن شاء الله، فبدنا دعمكم. السلام.